السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير، كلشي يكون واعدك. المهم جاوني بزاف ديال les commentaires اللي كيشدوني وكيشتموني، ماشي مشكل. اي واحد كيدخل لهذا المجال ديال اليوتيوب وهذا المجال ديال الالكترونيات و les médias كيولي فحال ما كان حاجة طبيعية. هاد la chaîne كنلوح فيها داكشي ديالي انا وداكشي اللي كنبغي. سالينا طالقوا المعلومات. donc غادي نمشيو للمعلومات ان شاء الله ديال اليوم، اللي هما معلومات يعني اللي باينة تقريبا. المهم جيت انا كاتب هادشي. donc الجزائر في الطريق الى تحول الى قوة عظمى. donc اكد بعض المواضيع يعني، واكد ان موضوع التنويع الاقتصادي يطغى على جميع التحاليل والاقتراحات، بحيث اضحت الاولوية تعطي اليوم للصناعات التركيبيه، السيارات والصناعات القاعديه، الحديد والصلب والبتروكيمياء والصناعات الغذائية والصناعة الصيدلانيه والصناعة الرقمية. donc الجزائر هادشي كامل ديالها. وأضاف أن الجزائر بفضل موقعها الجغرافي المركزي ووفرة موادها الأولوية والطاقوية تسلك تدريجيا درب التصنيع في الضفة الجنوبية من المتوسط، معتبر أن منطقة الرور المركز الاقتصادي الهام للقرن 21 قد تكون شمال إفريقيا. ويرى الباحث أن هناك بالفعل، الباحث هو سميتو لوي غيغو، donc هذا هو سميتو اللي كنعرف عليه أنا، أن هناك بالفعل حركات تاريخية كبيرة تجعل من منطقة شمال إفريقيا منطقة صناعية كبرى ستأتي تكملة لأوروبا، ستساهم في حمايتها وتسريعها الديناميكية الهائلة للمقاولين المحليين، وهو الأمر الذي جعل الألمان يتساءلون إذا كانت إفريقيا ستصبح آسيا القرن 21. donc هادشي كامل غادي يكون في الجزائر ان شاء الله. يعني هادشي يعني الجزائر غتتحول لواحد القوة عظمى وفي الاقتصاد وفي جميع المجالات ان شاء الله. انا عارف هادشي. donc الدراري لا عجبكم la vidéo تفاعلوا معايا لتحت وتابوناو. وهادشي ديالي انا راه ما عطاه ليا حتى شي واحد، كاتبو انا، بغيت ما بغيتش يبان لكم مع ال flash. donc هادشي اللي كاين. عجبكم la vidéo ديروا like، ابونا، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. peace.